لقاء اليوم تتمة للقاء الذي مضى في حديثنا عن المال في كتاب الله جل وعلا. وكنا قد بينا أقسام المال وتسميتها في لغة العرب، وبينا أننا سنبني على كلام لغة العرب في تعريف المال، وبينا أن المال إذا كان موروثا يسمى تلادا، وإذا كان مكتسبا يسمى طارفة، وإذا كان لا يرجى نفعه يسمى ضامرة، وإذا كان مركوزا مدفونا يسمى ركاز، وإذا كان ذهبا وفضة يسمى صامت، وإذا كان إبلا وغنما يسمى ناطق، وإذا كان غلة وضيعة يسمى عقارا، مستغلا يسمى عقارا. وانتهينا إلى قول النبي صلى الله عليه وسلم: العجماء جبار، والبئر جبار، والمعدن جبار، وفي الركاز الخمس. وقلنا إن هذه في الركاز الخمس متعلقة بالتي قبلها. المعدن جبار، ذهب أكثر أهل العلم إلى أن المعدن غير الركاز. أبو حنيفة رحمة الله تعالى عليه يرى أن كل شيء مدفونا في الأرض ذهبا أو فضة أو جرة فيها مال أو محفظة أو صندوقا كله عنده يسمى ركاز. وجمهور أهل العلم يقولون إن النبي فرق ما بين المعدن وما بين الركاز. فعلى هذا نأخذ بقول الجمهور وهو الصحيح إن شاء الله. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول: وفي الركاز الخمس. والمعنى أن الإنسان إذا وجد شيئا مثل هذا في ملكه ولم يستخرجه بمؤونة، يعني لم يأتي بأحد يخرجه وإنما وجده وناله، فإنه يخرج خمسه زكاة. وأكثر أهل العلم أنهم يرون أنه لا يحتاج في مثل هذا إلى نصاب، لا يحتاج إلى أن يكون المال يبلغ النصاب، ولا ما يعرف بمرور الحول، يعني بمجرد من أن يراه يقسمه 5 أقسام، 4 منها لنفسه و5 يتصدق به. هذا المال الركاز. ثم نأتي قلنا إن المال الذي بعد ذلك إذا كان ذهبا وفضة يسمى صامت. ومعنى يسمى صامت حتى يميز بينه وبين الإبل والبقر والغنم. والذهب والفضة مما فتن الناس بها منذ قديم الدهر، والزكاة فيها أظهر من أن يعرف بها، إذ نص الله على ذلك في كتابه حتى قال: هذا ما كنزتم لأنفسكم. وفي زماننا هذا حل بدلا عنهما أو موازيا لهما، لأن الناس ما زالوا يبيعون في الذهب والفضة بما يعرف بالعملات الورقية. والحق أن العملات الورقية تقوم مقام الذهب والفضة، فكل حكم يجري على الذهب والفضة يجري على ما يعرف بالعملات الورقية. وهذه الزكاة فيها بشرطين: أن يحول الحول، وأن تبلغ النصاب. فإذا بلغت النصاب ثم إن النصاب انقطع خلال الحول فلا يعتد به، لا بد من حول جديد. ويفرق ما بين المال المتولد بعضه طارئ على مال آخر. فرجل يعمل مثلا في التجارة ورأس ماله مثلا 30,000، ثم ما زالت تزداد، ثم في محرم الذي من العام الذي يليه وقد بدأ في محرم من العام الذي سبق، فهذا ننظر للمال وما تولد منه، رأس المال والربح. لكن لو فرضنا أن هذا الرجل في محرم من العام القادم الذي أراد أن يزكي فيه 30,000 وما تولد منها، جاءه إرث 70,000، فال70 هذه تحتاج إلى حول، ليست متولدة من الأول. كما أنه لو قدر أنه كان يعمل مثلا في الدولة أو في شركة فأعطي مكافأة نهاية الخدمة، فأعطوا 100,000 50,000 أقل أكثر، فهذا يحتاج كذلك إلى حول لا يلتحق بالأول. هذا ما يتعلق بالذهب والفضة. والذهب والفضة عموما من حيث كونها مالا. أما من حيث كونها زينة فإن الفضة للرجال والنساء سواء، لكن الذهب حرم على ذكور أمة محمد صلى الله عليه وسلم. المال الذي بعده هو المال الناطق، بهيمة الأنعام وغيرها. فأما غير بهيمة الأنعام فينظر فيه، إن كان قد أعد للتجارة فتجري عليه أحكام الذهب والفضة، وإن لم يكن يعد للتجارة فلا زكاة فيه. وأما بهيمة الأنعام ففيها الزكاة وفق الأنصبة المعروفة المقررة مفصلة في كتب الفقهاء، والحديث عنها يطول. وأما بعد ذلك جاء ما يعرف
بالضيعة أو ما يستغل، هذا يدخل فيه الزروع والثمار، يدخل فيه الزروع والثمار. والله عز وجل يقول: وآتوا حقه يوم حصاده، وقال: انفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. تمسك أبو حنيفة رحمة الله تعالى عليه بظاهر الآية والآية التي قبلها، فجعل الزكاة في كل شيء يثمر. وجمهور أهل العلم على أن ما يقتات ويدخر ويكتال هو الذي فيه الزكاة، وأما الفواكه والخضروات هذه فلا يرى جماهير أهل العلم أن فيها زكاة. والنبي عليه الصلاة والسلام فتحت الطائف في عهده وهي كثيرة الفواكه، وكان في المدينة بعض الفواكه ولم ينقل، كما قال العلماء أنه صلى الله عليه وسلم أمر بإخراج الزكاة منها. فالصواب أنه كما قال جمهور أهل العلم رحمهم الله: ما يكتال ويقتات ويدخر هو الذي فيه الزكاة. تبقى العقار وهي البيوت، فهذه على أقسام. فالبيت الذي تسكنه أنت فهذا لا زكاة فيه، والأرض التي تملكها الأصل أنها لا زكاة فيها. فحتى لو فرضنا أن رجلا اشترى أرضا أو أرضين لأيام الدهر أو لأبنائه وبناته، فمثل هذه الأرض لا زكاة فيها. فإن أعدها أو أراد بها أو نوى بها أصلا عندما اشتراها التجارة، فللعلماء قولان في المسألة. بعضهم يرى أن هذا العقار الثابت الذي يسمى متربص كل حول يزكيه، يعني لو فرضنا أنه اشترى هذه الأرض ب300,000 فإنه في كل عام يقدرها ثم يزكيها. وبعض أهل العلم يرى أنه لا زكاة فيها حتى يبيعها، فإذا باعها زكى لسنة واحدة خلت. وهذا عندي والعلم عند الله هو الأرجح والأقرب إلى قواعد العلم. هذا كله على وجه الإجمال فيما ذكره أهل العلم رحمهم الله من قبل في قضية المال. نأتي الآن للقرآن نفسه بعد أن تكلمنا عن ما قالته العرب على ذكر المال في كتاب الله جل وعلا. أمرنا معشر المؤمنين معشر المسلمين أن نتقرب إلى الله عز وجل بطيبات ما كسبنا. فأما الزكاة فقد حررنا القول فيها كما علمت. بقينا في الصدقات، وهي الصدقة التي ندبنا إليها، والمؤمن يوم القيامة تحت ظل صدقته. أما الزكاة فهي ركن من أركان الدين لا خلاف في هذا بين المسلمين، وهي قرينة الصلاة في كتاب الله جل وعلا. وأما الصدقة فهي التي يكون الإنسان فيها يرجو الغنى ويخشى الفقر، فهذه أطيب ما يكون فيه إنفاق المال، يرجو الغنى ويخشى الفقر. وفي الحديث: أن تنفق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وترجو الغنى. فهذا يتأكد الأجر فيه ويعظم، والمؤمن يوم القيامة تحت ظل صدقته. بل إن الإنسان في قبره الصدقة أحد ما يرد عنك عذاب القبر، الصدقة أحد ما يرد عنك عذاب القبر. كذلك جاء في كتاب الله جل وعلا ذكر المال في أوجه عدة ذكرها الله عز وجل، في أن البعض يرى أن الوصول إلى الشيء لا بد أن يكون بذي مال، وهذا يتفق عقليا مع المعاش وحياة الناس، إلا أن يكون الآخر قد أيده الله بسلطان آخر، كما اعترضت يهود على زعامة طالوت. قالوا: أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه؟ قالوا: ولم يؤت سعة من المال. وما أورده حق. العربي الأول يقول: بالعلم والمال يبني الناس ملكهم. لم يبنى ملك على جهل وإقلال، لكن الجواب القرآني جاء مقدما فيه قول الله: إن الله اصطفاه عليكم، فهو مؤيد من الله، وزاده بسطة في العلم والجسم، علم بالحروب، وكانت الحروب يوم ذاك بالسيف والرماح، تحتاج إلى بسطة في الجسم، فهو أولى أن يقودهم. وبه خرج الملك في بني إسرائيل من سبط إلى سبط آخر كان مألوفا قبل ذلك. والمقصود إيراده في الآية هنا أنهم تكلموا عن المال. كذلك من تأمل القرآن وتبينه حقا علم أن الإنسان جبل على أنه يبخل بالمال، ولهذا جعل الله عز وجل من أسباب القوامة للرجل على المرأة إنفاقه عليها،
قال الله عز وجل: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالمرأة، يقول بعض المعاصرين الآن في الذين يطالبون عفى الله عنا وعنهم بقضية نزع الولاية أو نزع القوامة، وهذا كله مطالبة باطلة لا تصح شرعا، لأن كلام الله عز وجل وحديث رسوله صلى الله عليه وسلم لا يرد بآراء الناس. فالله عز وجل يقول: الرجال قوامون على النساء. من يقدر بعد ذلك أن يقول بخلاف هذا الكلم ويرد على الله عز وجل كلامه؟ وهذه جرأة عظيمة على الدين لا تليق بمسلم. والمقصود قال الله: بما أنفقوا من أموالهم. ليس المقصود أن المرأة إذا كانت فقيرة ننفق عليها، هي حتى لو كانت أغنى من الزوج ولديها مال فإن النفقة واجبة على من؟ واجبة على الزوج، ما دام زوجا لها سينفق عليها ويسكنها في المكان الذي يقدر أن يسكن فيه بصرف النظر عن مالها. هي ليس ملزمة بالنفقة على المنزل ولا على الأولاد، النفقة على الزوج عليها أيا كان حالها، غنية كانت أو فقيرة. هذا أمر يجب الانتباه والالتفات إليه حتى يبصر الناس في دين الله جل وعلا. فجعل الله الإنفاق من أسباب القوامة. فالمرأة إذا نشزت عن زوجها وتركت الدار له وأبت أن تمكث معه في المنزل ووجدت في نفسها رفعة عليه ولم تقبل بالمكث معه ولا أن تأتي فراشه ولا أن تلبي حاجاته، وانصرفت مثلا إلى بيت أهلها أو غير بيت أهلها، فإن هذا الإنفاق يصبح الرجل غير ملزم به، يصبح الرجل غير ملزم به حتى تعود إلى بيتها. فانظر كيف جعل الله عز وجل المال من أسباب قوامة الرجل على المرأة، إذ الأصل أن الرجل هو الذي ينفق. كذلك المال يمكن أن يتقرب به الإنسان إلى غيره ليدفع عن نفسه الضر أو يجلب لنفسه المودة والمحبة، وهو ما يعرف بالهدية. والعرب تقول: قبول ما يهدى إليك سنة والترك أولى إن رأيت المنة. فالإنسان من حقه أن يهدي إلى من يريد أن يتآلف قلوبهم، وهذا حق له. وقد تكلم العلماء في هذه القضية، في قضية كيف يستفيد الإنسان من ماله، يعني رجل عنده مال كيف تنصحه أن يستفيد من المال؟ فقال بعض أهل العلم والحكمة: لا يلزم أن يكون علما شرعيا، لكن ممن جربوا الدهر وحلبوا أشطريه، يقولون: إذا أردت الآخرة الآن رجل عنده مال فهو يستنصحك ماذا أفعل بالمال؟ فأنت تعرض عليه 3 أشياء، تقول له: إن أردت الآخرة فتصدق، إن أردت الآخرة فتصدق، وإن أردت الذكر فصانع السلطان، يعني جامل السلطان، ادخل فيما يحبه السلطان، فهذا يعلو به ذكرك ويشرف به ذكرك. فأنت إذا دعوت الحاكم اليوم والأمير غدا وفلانا بعد غد، أو جئت للأشياء التي كما تراها الآن في المجتمع من غير تسمية، توجد مناشط معينة تدعم ماليا من رجال أثرياء، ومعلوم أن دعم هذه المناشط بعض هذه المناشط تختلف، لكن بعضها كل عاقل يعلم أنها ليست قربة إلى الله، كل عاقل يعلم أن دعمها ليست قربة إلى الله، لكن الذي دعمها هو يعلم يقينا أنها ليست قربة إلى الله، لكن هو يريد ماذا؟ يريد الذكر، فهو بماله جلب لنفسه الذكر، وهذا حق من حقوقه، يجلب لنفسه الذكر. لكن لا نقول إن هذه قربة إلى من؟ قربة إلى الله. هذه كم حالة؟ حالتان. جاء رجل مثلا، هذه النصيحة الثالثة، قال: أنا الله يغفر لي وبحج مرة واحدة يكفي، ما الآخرة الله غفور رحيم، والسلطان والذكر ما لا أريد أحد يعرفني ولا أريد أن أعرف أحد، أريد رغد العيش. قالوا: لست أنا. قالوا له: أنت إذا كنت لا تريد الذكر ولا تريد الآخرة وتريد أين تذهب بمالك لرغد العيش فاجعله في النساء،
بمعنى أكثر من الزواج، أكثر من الزواج. اجعل مالك مهرا تسوقه إلى حسناوات غانيات، غانيات جمع غانية يعني جميلة، وتزوج وانعم بالحياة حتى الممات. هذا ينصح به، هذه الثلاثة ينصح بها من كان ذا وفرة من المال. قد يقول قائل إنه قد يوجد أناس فيهم من الفطنة يجمعها الثلاثة، يجعل شيئا للصدقة ويجعل شيئا للذكر ويجعل شيئا لرغد العيش. وهذا لو تأملت بعض حياة الناس ربما وجدته قائما والعلم عند الله، ونحن لسنا مكلفين بالعباد نتبعهم، لكننا نتكلم عن قضية المال في كتاب الله عز وجل. فلما يقول الله عز وجل فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، هذا لا يتأتى إلا بمال. لما يقول الله عز وجل في قضية الصدقات أنهم ينفقون ويعطون، وقد ذكر الله عز وجل في هذا في أكثر من موضع كيف يعطون وهم لا يملكون، إنما يعطون لوفرة المال. والعربي الأول يقول ومن لم يصانع في أمور كثيرة يضرس بأنياب ويوطأ بمنسم. لكن المجتمع فيه طرائق كبرى تحتاج من الأثرياء وأهل اليسار أن يعينوا فيها: جمعيات الخيرية، كفالات الأيتام، تفطير الصائمين، الحج والعمرة كما بينا في درس سابق، وغيرها. هذه كلها ولله الحمد جمعيات قائمة في المجتمع تحتاج إلى من يدعمها ماليا، وأصحابها ينالون الذكر الحسن إذا أخلصوا لله، ينالون خير الدنيا والآخرة. هذا أيها الفضلاء على وجه الإجمال ما يتعلق بالمال في كتاب الله جل وعلا. توجد طائفة من غلاة الصوفية هدانا الله وإياهم سواء السبيل لا يرون حقا للإنسان أن يسعى في مثل هذه الأمور، ويقولون امكث في بيتك والرزق يأتيك، وهذا تثبيط وتهوين لما قال الله عز وجل خلافه. الله عز وجل يقول هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه، وذكر صلاة الجمعة وهي أشرف الصلوات، وقال فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. وكان بعض السلف ويروى هذا عن بعض الصحابة يصلي الجمعة ثم يأتي السوق ويقول اللهم إنني صليت كما أمرتني فارزقني كما وعدتني، اللهم إنني صليت كما أمرتني فارزقني كما وعدتني. وفي الحديث إن الإنسان يعمل خير له من أن يكون عالة على الناس، هذا يعطيه وهذا يرده. اللهم إنا نسألك نورا نهتدي به ورزقا طيبا حلالا مباركا نكتفي به، وصلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين.